الله الرحمن الرحيم. شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وبصحة وسلامة. يوم جو جميل ممطر مع البطات الحلوات او الوزات. شوفوا الوزات، ما شاء الله. خلي اصور لكم واشوفكم اليوم الصباح الحلو ويا هاي المخلوقات الحلوة. تتذكرون مورتون ونيلز؟ هن هاي شانهن بأفلام الكرتون، من يتذكرها؟ خلي اركض وراهن، بس ماكو نيلز ولا مورتون، بس قائد اكسا مدري شو اسمه. تشوفون بنات ايش قد حلوات يخبلن. هاي الجو واليوم كلش حلو، صح مطر، الليل كله تمطر، بس اليوم يخبل، دافي وحلو. نطيرهن؟ يلا، ما يطيرن، ما يطيرن، ما يخافن. صباح الخير، شلونكم؟ صباح الخير، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير وبصحة وسلامة. ان شاء الله الكل بخير وبصحة وسلامة. No more monkeys jumping on the bed. هاي رجعت بنات على مود اسوي الباقلة بالدهن. حضرت كل المواد اللي اريدها واللي اسويها بالباقلة والدهن. هاي هنا أنا كلها حضرتها. راح اخلي الجدر واغسل الباقلة، طبعا اوخر المي مال المعلبات على مود يروح مواد الحافظة، واخليها بجدر واخليها على النار تفور. مثل ما تعرفون هذا القوري مالت الشاي، لازم اهم شي قوري الشاي. وهنا أنا أخلي الخبز، خبز العراقي، لازم هو خبز العراقي. وأحضر الزلاطة، هاي الليمون، طماطة، خيار، فجل. وعلى مود أخلي الخبز وياها، أنقعها، مو هواية أنقعها حتى ما تنمرد، وأطلعها بصينية. أطلع الخبز أخليه بصينية. وشنو بعد أسوي؟ الزيت، شنو حتى أحميل الزيت وأفرقعه بهاي الصينية بالثريد. باعوا الثريد مالت الباقلة منقعتها وحضرتها على مود الزيت أخليه. وهنا أنا هماتين البيض، باعوا بنات أخفق البيض، طلعت بيض وخفقته بكاسة على مود أخليه هنا بالطاوة. زيت حامي، هنا أنا أشربها أشرب الباقلة بنات. باعوا هنا أشرب الباقلة بالزيت وأسوي بيض بهاي نفس الطاوة، أخلي لها شوية زيت وأخلي البيض فوقاها. هنا أنا باعوا، طبعا هي ما يحتاج لها فد تعلوم أو شي، هي عادي ترى، بس أنا اليوم سويت عجبني والجو كان ممطر مثل ما شفتوا. وأسوي باقلة بالدهن، طيبة شتائية، أكلة شتائية. وأخلي باعه كمان البيض، وراح أخليه فوق صينية الباقلة بالدهن. هاي هنا خليتها. ومثل ما تعرفون سويت أني الليمون وبطنج، أهم شي البطنج بنات، بطنج وخل وليمون، وهاي باعوا بصل. هاي كلش طيبة الصبحية، أو واحد حتى الظهر الغدا، مرات واحد يسوي غدا باقله، تشريبة باقله ودهن، كلش طيبة. وقوري شاي طبعا أكيد. وناكلها وسهمنا وسهمكم العافية يا رب. وراح نطلع للتسوق. وهنا أنا باعوا بنات رحت التي جي ماكس، هذا محل بأمريكا، يعني كل ولايات أمريكا. بضاعته كلش حلوة، بضاعته يعني مناسبة، مو غالي، لا أسعاره حلوة ومناسبة. هنا أنا جيت على هنا الملابس الرياضية، دا أشوف لي ملابس رياضية، واحد هم يعجبه يطلع جيم، يطلع يتمشى، فدا أشوف لي ملابس رياضية حلوات والله وأسعارها حلوة. هنا هذا المحل بنات أشكال الهدايا، وخاصة هذا شهر 12، شهر أعياد الميلاد، والناس كلها هنا تجي وتاخذ هدايا، مثل ما قلت لكم أسعارها حلوة وهدايا كلش حلوة. هنا أنا عجبني شغلات مال مطبخ، شغلات حلوة باعوها. هنا أنا عجبتني خواشيق الستيل مال الشاي، set حلو. هنا أنا مؤدي شغلات هم عجبتني مال الجبن، تقطيع الجبن اخذهن. شوفوا هنا الخواشيق الكبار وخواشيق الوسط مال كوب، وايا والله حلوات. فدائما اني اجي عليه اشوف شغلات الجديدة اللي منزلها، شغلات الحلوة. ها كل هذا ال set هم اخذته بنات مال الجبن، تقطيع الجبن، تزيينه، وشغلات حلوة، اسعار حلوة، واحد ياخذ من عنده. وباعوا بنات الهدايا اللي منزليها شغلات حلوة. هنا ما تتصورون واحد من يجي تنفتح شهيته للشراء، تنفتح شهيته للتفرج، يعني تتفرجين، يعني شغلات منزليها كلش راقية وكلش حلوة. باعوا هنا أخذت هاي مصاص مال العسل، مرات أسوي قهوة، مرات أسوي coffee، مرات هاي نسكافة، شاي واحد يخليها، كلش حليب وعسل، هذني حلوات واحد ياخذهن. تشوفون نوعين عسل، أصفر فاتح وطوخ، يعني حسب لون العسل اللي موجود. باعوا هنا الشغلات كلها مال النسكافة والقهوة، كلش يعني. باعوا هذا قوري مال زهورات، هذا دائما بفصل الشتاء ينزلوه. باعوا بنات هاي عجبتني والله، كلش حلوة هاي السلال، حلوة. هاي هنا باعوا قوري، هذا القوري الشفاف، وهاي الزهورات بي، هاي هماتين هدايا، وهذا خاصة بفصل الشتاء حلو يفيد. أني العام أخذت من عنده وهسه يمكن آخذ من عنده، بس أنا ما أحب أكثر هواية، لو زهورات آخذ. باعوا هنا هدايا مالت القهوة، باعوا شقد حلو الكوابة أو أقداح ال coffee. هاي 4 ال set مالته. باعوا بنات شلون شغلات حلوة منزلين، هاي كلها هدايا مال الكريسماس، أعياد الميلاد، واحد ياخذها. أني كلش أحب هذا المكان والتسوق مالته، أخذ من عنده القدورة التيفال كلش راقية، الجدورة كلش راقية اللي عنده، أني دائما أتسوق من عنده. الفرفوري، المنظفات هم عنده مالت الطباخ، مال الثلاجة أخذ من عنده. شوفوا شلون شغلات حلوة هاي القلاصات، هاي عجبتني هاي مال البزونة، كلش حلو عجبني والله. باعوا هنا منزلين القواري، قواري الشاي. أني طبعا كوما عندي، فمن أشوفهن ما أدري أفقد وأرجع وأتندم، أقول هواي عندي، يعني أنا هسه عندي تقريبا 4 ما مستخدمتهن، على شنو أشتري بي وأشتري وأذب، هم حرام علي، فما هالمرة ما أشتري، خلي أستخدم هذنيك. عندي قوري للشاي، وقوري للنومي بصرة، وقوري عندي أسوي بيه يعني شغلات الزهورات مزهورات، يعني واحد هم حرام. باعوا بنات هنا هذا الملح، ملح الهملايا، فلفل الحار، فلفل الأسود، هذا ملح الهملايا كلش راقي، هذا الفلفل الأسود. هنا العسل بأنواع العسل موجود، يعني شغلات حلوة هنا، organic هم عنده. باعوا هنا هواي ناخذ من هنا. هنا اجينا على شغلات البيت، الورود ماكو، هاي هنا باعوا كلش حلو منزلين شغلات واحد يتفرج ويشوفون. هنا راح نختم فيديونا إن شاء الله. هذا الفيديو عجبكم. أرجو الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، وأهلا وسهلا بكم وأهلا بالمشتركين الجدد. شوفوا هاي منطقتنا وهذا شارعنا. مع السلامة.